تعالي احنا قلنا لك امبارح تعالى كل قلتلنا لا مش قادر انا عايز انام. ايوه بس انا امبارح ما كنتش جعان وكنت عايز انام بس انا دلوقتي عايز اكل معاك اعمل ايه؟ لا خلاص يا حبيبي هي الفرصه بتيجي مره واحده في الشهر او في السنه. طب ماشي انا جعان دلوقتي. عندك هتلاقي في الثلاجه طعميه ولا بتنجان كل لك اي. بص عشان انت برضه ابن حبيبي انا هعمل معاك واجب. في سندوتش ماك امبارح اتبقى معايا شوف انت هتاخده بكام وانا مش هكسر لك كلمه. نعم؟ طب ابيع الاكل يا بابا؟ يا حبيب قلبي مش بعلمك السياسه والاقتصاد والتجاره. البيت دلوقتي بيمر بظروف صعبه جدا. لازم تساعد معانا. شوف هتاخد السندوتش ده بكام؟ انت هتدوني على كام؟ بص انا عشان ابقى كرمك يعني مش جيت عليك اديك السندوتش بالورقه اللي عليه كله على بعضه ب 50 جنيه يعني. ايه ده ليه؟ ده كان اصلا السندوتش بالبطاطس بالحاجات ساعه كله عامل 55 جنيه. والله مش عاجبك ما تشتريش من عندنا. مش عارف ده ايه ده؟ يلا خد يلا كلام اخد وعطى كده مش هنعرف نبيع. يا طب نقسم البلد نصين يلا.